بهذا الفيديو رح نسافر بريطانيا ورح نعبر بحر الشمال من هوك فان هولاند لهارتش بإنجلند. سافرت لأول مرة بسفينة وشحنا السيارة معنا. بتمنى تستمتعوا بمشاهدة هذا الفيديو ولا تنسوني من اللايك والاشتراك بالقناة. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. كانت مهمتي الأولى إني أخذ السيارة وأغسلها من برا ونظفها من جوا. وهون مسكنا الخط السريع باتجاه هوك فان هولاند. الطريق أخذ معنا تقريبا ساعة و40 دقيقة من مدينة أيندهوفن. المسافة كانت بحدود 140 كيلومتر. وهون وصلنا لهوك فان هولاند، وهذا موقع عنوان السفينة اللي حابب يروح على الموقف. بما أنه سفرتنا لبريطانيا واللي خرجت من الاتحاد الأوروبي رسمياً ب 31 جانيوري 2020، فكان لازم التشيك على جوازات السفر والفيز قبل الصعود للسفينة. كان في نقطتين للتشيك. النقطة الأولى أخذوا منا جواز السفر وطبعوا لنا التذاكر اللي كنا حاجزينهم أونلاين مسبقاً من موقع الشركة المشغلة للسفن ستينا لاين. والنقطة الثانية كانت لشرطة الحدود الهولندية، واللي مهمتهم تشوف الفيز. اللي بيحملوا جنسيات الاتحاد الأوروبي ما بيحتاجوا فيزا لدخول المملكة المتحدة. باقي الجنسيات على حسب نوع الاتفاقية بين بريطانيا ودولة صاحب الجنسية، قد يحتاج فيزا صالحة لدخول بريطانيا أو لا يحتاج. بعد ما تم التشيك على الجوازات حركنا السيارة وبلشنا ننتظر الشاحنات لحتى تركب بالسفينة. وهون فتح الحاجز وبلشنا نلحق السيارات اللي قدامنا. كان في عمال السفينة على طول الخط عم يواجهونا كيف ووين بدنا نروح. وهون نزلنا من السيارة وتحركنا باتجاه المصعد. تقريبا كنا من أول السيارات اللي دخلت المواقف. في ورقة أخذناها من المصعد مكتوب عليها الطابق اللي صفينا فيه، مشان وقت نغادر نتذكر بأي دور نحن صفينا السيارة. اسم السفينة اللي ركبنا عليها هولنديكا، وفي إلها أخت توأم تمشي معها على نفس الخط اسمها بريطانيكا. يعني واحدة سموها على اسم هولندا والتانية على اسم بريطانيا. عمر السفينة 14 سنة. تم الانتهاء من بنائها عام 2010 بألمانيا. تمشي بسرعة 41 كيلومتر بالساعة. طول السفينة 240 متر وعرضها 32 متر. يعني تعتبر أقصر من سفينة التايتانيك اللي غرقت بتقريبا 29 متر. غرفتي كانت بالطابق العاشر. أسعار الغرف بتبدأ من 30 يورو وترتفع على حسب شو طالب بالغرفة. أنا اخترت يكون فيها شباك على البحر وتخت كبير، كلفتني بحدود 80 يورو.
كان على باب الغرفة لوحة فيها تعليمات النجاة في حال لا سمح الله حدث أي طارئ. كانت الغرفة مجهزة بحمام ودوش، وفيها شاي وقهوة ومشروبات باردة متضمنة من سعر الغرفة. السفينة عبارة عن 12 دور، الأدوار 9 و10 و11 هن للنزلاء يلي فيهم كبائن النوم. فيها مطعمين كبار، واحد منهم بوفيه مفتوح، وفيها 2 كافيه وسينما وصالة ألعاب وبلاي ستيشن، وفي 12 غرفة للكلاب ومهبط لطائرة هليكوبتر في حالة الطوارئ. تقريبا بكل مكان في السفينة كان في لوحات إرشادية. كان في سوبر ماركت ديوتي فري. عدد كبائن النوم بسفينة هولنديكا 538. تسع السفينة 230 سيارة و300 شاحنة. عدد الأسرة 1376. سعة السفينة الكلية 1200 راكب. بآخر السفينة كان في تراس مفتوح اللي ممكن الركاب يطلعوا ويشوفوا البحر منه. كان في طاولات للجلوس، والتراس عبارة عن 3 أدوار. كان فينا نشوف الشاحنات كيف مصفوفة مثل علب الكبريت. وهي نقطة شرطة الحدود اللي مرينا منها. كنا عم ننتظر آخر الشاحنات لتطلع على السفينة. قبل ب45 دقيقة من التحرك غير مسموح بدخول السفينة. التشيك إن كان متاح قبل 120 دقيقة من التحرك. كان في ملعب صغير لكرة السلة ومنطقة للمدخنين في التراس. بلشت السفينة تتحرك، بدأت النوارس تطير وتصوت. صوت السفينة كان جبار.
هون كان في زورق صغير من خفر السواحل الهولندي عم يرافق سفينتنا العملاقة وهي عم تخرج من الميناء. ولما وصلنا لمدخل البحر قالنا أنا هون حدودي، ولف ورجع طريقه. وهون لما صرنا بنص البحر واختفت المناظر الحلوة رجعت على غرفتي وبلشت آكل من الأشياء الموجودة بالغرفة واتفرج من الشباك. بصراحة ما توقعت إنه الرحلة تكون سلسة لهالدرجة. الحمد لله لا في دوار بحر ولا أي خرابيط تانية، يمكن لأنه السفينة كانت كتير كبيرة. الرحلة استمرت شي 6 ساعات قبل لا نوصل لميناء هارتش ببريطانيا. هون تحممت وطلعت قبل ب45 دقيقة وصورت الصيادين وهن عم يصطادوا السمك وكم سفينة مهجورة كانت ملحوشة بالبحر. بعد ما وقفت السفينة بالكامل نزلنا على الطابق الثالث مطرح ما صفينا السيارة، وانتظرنا لحتى فتحوا البوابة وتحركت السيارات اللي قدامنا. كنا عم نلحق السيارات وطلعنا على نقطة الحدود البريطانية وكان في تشيك سريع على الجوازات. سألونا لوين رايحين وكم يوم بدنا نقعد. السيارات اللي بيشكوا فيها ممكن يفتشوها، لكن احنا الحمد لله كانت أمورنا سلسة.
وهيك انتهى الفيديو لليوم. انتظروني بفيديوهات تانية من لندن، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك واشتركوا بالقناة، لأن دعمكم بيهمني وبيحفزني إني استمر وأعمل فيديوهات فيها معلومة مفيدة. أنا معاذ، وشكرا لكم لأنكم وصلتوا لهي اللحظة بهذا الفيديو.